Bonjour à tous, aujourd'hui on va voir un cours détaillé sur l'XML schéma. Alors, la vidéo précédente, je vais faire l'explication de DTD. La fin de la vidéo, je vais les limites 0. Alors aujourd'hui, j'ai le schéma pour les limites. Alors, parmi les apports du schéma, la solution des indicateurs d'occurrence, parce que là, tu as fait une DTD, et qui est limité. Par contre, le schéma indique la possibilité de نحدد 2 fois, 3 fois, 4 fois, et ainsi de suite. La solution de l'espace de nom. L'espace de nom, il est disponible dans le schéma, par contre, dans DTD, mais je peux pas faire un espace de nom. La même chose pour l'héritage, il est disponible dans le schéma. Il abrite مثلا la définition des types. Là, tu peux en DTD, ديما كيبقى limité. La plupart عندي retext. إلا مشيت للشيما عندي الحق ندير واش بغيتو دوبل ولا فلوت ولا مثلا réel et ainsi de suite. عندي الحق ندير des types propres. يعني des types qui sont définis par l'utilisateur. Ok, donc هادشي هما les apports ديال الشيما. C'est pour cela كنقولوا بانها كتكونترولي لينا bien la structure ديال واحد لو دوكيمون XML, parce que فاش يكون عندي الحق نستعمل هادشي كامل la structure ديال داك الدوكيمون تتولي bien structurée et bien contrôlée. Ok, alors دابا غادي نشوفوا la structure ديال واحد XML شيما. هنا غادي ندير واحد لا كومباريسون. الا مشينا للDTD كنلقاو بان الDTD عندي الحق نديرو اما interne ou bien externe. ولا كان externe تلي ابري مع لو دوكيمون XML ديالي. باغ كونطخ في الشيما لا، في الشيما ديما هذاك لو كود ديال الشيما تنديرو في واحد لو فيشي بوحدو عندو ليكستونسيون XSD. عاد ابري تنشدو تليه مع لو دوكيمون XML ديالي. يعني كيكونوا عندي دو فيشي الشيما بوحدو عاد ابري تنشدو تليه مع لو فيشي XML. Ça marche. Et concernant le fichier XML schéma, dis-moi le code ديالو تيبدا بلو برولوج. الا عقلتو بان لو برولوج انه اللي كتكون فيه لا فيرسون، تيكون فيه لي كوداج، لانكوداج بلوتو، وكيكونوا فيه d'autres attributs اللي تيبقاو فاكولتاتيف على حساب لو بوزوان ديالنا. اي بي كيكون فيه ليليمون راسين. بالنسبه ليليمون راسين ديال الشيما كيبدا عندنا xsd2.schema et puis كندير xml ns2.xst وهنا تندير l'espace de nom. donc l'espace de nom تيكون على هذا الشكل هذا. وما بين لا بايف xsd2.schema ouvrante et fermante هنا كندير لا déclaration ديال les éléments, les attributs, les types et ainsi de suite. يعني هنا تندير la déclaration ديالي. donc يعني le plus important هو نعقل على هاد l'élément racine هذا. يعني هاد l'élément racine ديما تيكون وسطو تما فين تندير la déclaration. و concernant هاد XSD يعني à chaque fois تنبغي نديكلاري ولا تنبغي ندير ابل واحد الانستركسيون خاصها تكون بريفيكسي بار هاد XSD. هادي الي اوبليغاتوار. بارفوا ما تلقاوش ديما XSD. يعني الا مشيت هنا في هاد لاتريبيو اللي درت انا XSD خاصني ديما نبقى نستعمل XSD. بارفوا غتلقاوهم في d'autres exercices تلقاو XS ولا كنلقاو XSE. يعني على حسب حنا باش خدامين. ليسونسيال هو ان هادشي اللي عندي هنا هو اللي كنبقى نخدم به ديما، و اشاك ابي ديال اون انستركسيون تمشي تنستعمل XSD. ça marche. هذا بالنسبه في لو فيشي شيما اللي كتكون عنده ليكستونسيون XSD. دابا اللي نفرض لو فيشي شيما الى بري كلش وكنبغي نليه مع لو فيشي XML خاصني ندير واحد لا ليسون. دونك هذاك لو فيشي XML شنو كنمشي كندير اول حاجه السميه ديال ليليمون راسين. راه بيان سور في لو فيشي XML في الاول تيكون عندنا لو برولوج. هذاك لو برولوج راه ديما تيكون اوكي. من بعد تندير السميه ديال ليليمون راسين ديال التمرين اللي عندي، يعني ديال لو كا اللي عندي. ابري كندير xml ns2.xsd وتندير ليسباس دو نون. ça marche. يعني ليسباس دو نون اللي عندي هنايا تنشدو تنعاود نديرو هنا وتنزيد عليه واحد لاتريبيو اللي هو مهم بزاف اللي هو اللي تيبين لينا لا ليسون اللي هو xsd2.nonamespace schema location est égal وتندير هنا السميه ديال لو فيشي ديالي. par exemple درت libre.xsd يعني je peux lui donner n'importe quel nom يعني على حساب نتوما باش نوميتو. d'accord. donc هذا بالنسبه لا ليسون ديال واحد لو فيشي XML شيما مع ان دوكيمون XML. donc elle est simple. تمشي تندير ليليمون راسين وتندير هاد لاتريبيو بليسباس دو نون وتندير هاد لاتريبيو اللي هو تري امبورطون اللي هو xsd2.nonamespace schema location. وما بين يعني ليليمون راسين و ليليمون راسين هنا يعني تنبدا نخدم باش يكون عندي واحد لو دوكيمون XML valide. دابا غادي نشوفوا لا ديكلاراسيون ديال لي سيليمون سامبل. حيت بعدا قبل ما نبدا قلنا بان ليكسامل كامل
تدوي على les éléments و les attributs يعني كيف ما شفنا كيفاش كنعرفوا نديكلاريو ان élément ان attribut les entités في DTD راه لا ميم شوز خصنا نعرف كيفاش نديكلاري ان élément و ان attribut في l'XML schéma يعني كيبقى le même principe. Donc la première chose هنا غنشوفوا la déclaration ديال les éléments simples. إلا قلت ان élément simple بمعنى راه عندي ان élément complexe. Ok, donc il y a deux types d'éléments, il y a un élément simple ou il y a un élément complexe. Premièrement, on va nous un élément simple. Un élément simple, c'est un élément qui contient juste le texte, qui confère des chaînes de caractères. Texte. Fait un gros texte, ça ma fiche des sous-éléments, ma fiche des attributs. Il y a une texte. Ok. بالنسبه لا ديكلاراسيون ديالو دونك دابا حنا راه عرفنا يعني لا ريغل ان جينيرال لا سانتاكس كنبدا بلو برولوج ابري تيكون عندنا ليليمون رافين ديال الشيما ووسطو تندير لو كود. بالنسبه فاش نبغي نديكلاري ان ليليمون ان جينيرال تنعيط عليه من ليسباس دو نو طونك جو في لوي ابلي من ليسباس دو نو تنستعمل xsd.element في لاتريبي نيم تنعطي لو نون ديال ليليمون وفي لاتريبي تيب تنعطي السميه ديال لو تيب واش ديسيمال واش فلوت واش ريال واش سترينغ انسي دو سويت اي حاجه جايه من ليسباس دو نو قلنا تنبريفيكسيوها بار اكسسي. اوكي دونك بالنسبه لهاد ليليمون سميتو اج و لي تيب ديالو ديسيمال. ابري غادي نشوفوا لا ديفينيسيون ديال لي ريستريكسيون يعني شنو هما هاد لي ريستريكسيون. اوكي اون فا كومبروندر بار اكزومبل عندي واحد ليليمون سميتو اج ياك هاد ليليمون اج بغيت لو تيب ديالو يكون كونتري ما بين 15 و 35. الوغ في ليسباس دو نو ما عنديش واحد لو تيب كيقول لك راه بغيتو يكون محصور ما بين 15 و 35 يعني من هنا كنفهموا بان هاد لو تيب نقدر انا نديفينيه وعندي الحق نديفينيه في الشيما. الوغ باش نقدر نديفيني انا واحد لو تيب في الشيما تنستعمل دي ريستريكسيون. بالنسبه في لا ديكلاراسيون تندير XSD ولا XS بحال في هاد لو كان عندنا XS ياك تندير لو موكلي element وفي لاتريبيو نيم تنعطي السميه ديال ليليمون سميتو اج. بالنسبه لو تيب هنا ما غاديش نجيبو من ليسباس دو نون غادي يكون ديفيني بار ليوتيليزاتور. الا كان ديفيني بار ليوتيليزاتور تنستعمل xs2.simpletype يعني كنستعمل لا باليس simpletype ياك. انا هاد لو تيب باش يكون كومبري ما بين 15 و 35 ما يمكنش نجي ديريكتومون نصايبو impossible. ضروري باش نصايب واحد الحاجه خصني نتباصى على اون اوتر شوز اللي هي ديجا كاينه. دونك هادي اللي كتسمى بلا ريستريكسيون يعني باش نقدر انا نديفيني واحد لو تيب جو دوا مي باسي على واحد لو تيب ديجا اكزيستون. دونك هنا عندنا لا ريستريكسيون في لاتريبيو باز اعتمدت على لو تيب اونتي حيت 15 و 35 ce sont des valeurs entières positives. هنا استعملنا دي انستركسيون اللي هي المين انكلوسيف يعني اقل قيمه هي 15 واقصى قيمه الماكس انكلوسيف هي 35. فديت لا ريستريكسيون فديت سيمبل تايب فديت ليليمون يعني هاد لا ريستريكسيون امتى تنستعملها امتى تنحتاجها الا كنت بغيت ندير لا ديفينيسيون ديال لي تيب بار ديفيني بار ليوتيليزاتور. اوكي دونك في لاتريبيو باس ديالها تنحدد لو تيب اللي غنتباص عليه وهنا المين انكلوسيف والماكس انكلوسيف تنحدد القيمه القصوى والقيمه الدنيا. بالنسبه هنا بالنسبه لهاد المين انكلوسيف والماكس انكلوسيف راه غير ان اكزامبل و نورمالمون راه كاينين بزاف ديال لي انستركسيون ستافو دو لي ديكوفير. انا تنوريكم غير لا باس باش تفهموا لا باس يعني الباقي لكم نتوما يعني حيت ماشي بالضروره يكون عندك واحد لو تيب يعني باش ديفيني يكون محصور ما بين 15 و 35 يعني عطا الله لي تيب كيفاش بغيتم انا يكونوا. دونك سيلون لو تيب سيلون لي انستركسيون باش غادي تخدموا في لا ريستريكسيون سا مارش. باش ما نطولش عليكم في هاد لا فيديو ان شاء الله في لا فيديو الجاي يعني لا سويت ديال هذا غادي نشوفوا لا ديفينيسيون ديال لي éléments complexes ديال لي attributs ديال لي indicateurs d'occurrence. Alors merci pour votre attention. نتلاقاو في لا سويت ديال هاد لا فيديو ان شاء الله.